Hi، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو غيكون مخصص للناس ديال ال bac. Alors عندي بزاف ديال les vidéos ومنهم واحد الفيديو كنت هضرت فيه على الباك ديالي، كيفاش دوزتو، كيفاش زعما قدرت انني نجيب 1899 في الباك. المهم هذا الفيديو غيكون فيه la méthode de travail، كيفاش خصك تخدم وعلاش ال bac vraiment واش عنده هاد الاهميه، واش vraiment ال bac شي حاجة اللي هي essentielle ومهمة ولا غير هي هضره، واش اي نقطة جبتها في الباك راه دايزه، المهم هو انني ننجح، ولا vraiment خصني نجيب une très bonne note. Alors اول حاجه، انا في الباك ديالي كنت sciences physiques. اول حاجة نقدر نقول لكم هي تختاروا filière اللي مزيانه في الباك، حيت ماشي اي filière غنختاروها في الباك راه غتنفعك، حيت تقدر تختار شي filière اللي تو ما غتكونش انت كتعطي فيها مزيان وبالتالي غتصدق انت معاود العام ومضيع راسك ومضيع والديك، او لا غتختار شي filière اللي ما فيهاش افاق مزيانين وانت قادر انك تعطي في واحد ال filière. Donc هادو جوج الحوايج. انا في première année كنت دفعت normalement، première année bac كنت دفعت باش نكون filière sciences SVT، يعني sciences vie terre في الباك. ولكن après فاش درت زعما بقاو كيهضروا معايا les profs، قالوا لي لا، علاش انت اختاريتي SVT alors que c'est possible انك زعما تعطي مزيان في ال physique وانت كتقراي مزيان وكذا، donc ما تضيعيش راسك، alors que sciences physiques فيها الافاق اكثر من sciences SVT. و toujours اصلا معروفة ان الناس ديال ال niveau ديال ال physique راه احسن من الناس ديال ال niveau ديال SVT. علاش؟ حيت هما كيقراو كثر ال physique، وال physique اصلا هي اللي مطلوبه بزاف. هادشي كنهضروا على الناس اللي معولين يكملوا في l'ingénierie ولا شي حوايج اللي هما كيتوشيو l'industrie et cetera. ولا بالنسبة للناس اللي هما ما كاينين الناس vraiment اللي باغيين الطب وكيديروا sciences physiques وكيجيبوا احسن من الناس اللي دايرين SVT وباغيين يديروا الطب وما تتهزوش في ال concours. Donc هادو des cas exceptionnels، mais en général خصنا نعرفوا اش من choix اللي هو زوين الباك ديالنا. اول حاجة ال filière، واش نقدر نعطي فيها ولا لا، واش عندها افاق ولا لا، واش مثلا les conditions عاوتاني financières هما كيلعبوا دور، حيت الا كانت عندك بعيدة وخصك تبقى تنقل وتدخل بالحي الجامعي وداك المشاكل تا هما كيأثروا. Donc هاد les conditions كاملهم نجمعهم باش نقدر نعرف vraiment انا راسي. مثلا انا دابا مثلا انا ماشي في première année، انا bac plus 5، ولكن دابا زعما مثلا انا خديت الباك ديالي في 2019، ولكن مثلا انا دابا في مثلا انا دابا في première année ولا جاي عندي باك وعندي l'été. Alors في هاد pendant l'été انا غنقول مثلا كنشوف راسي انا ملي غنبدا عندي sciences physiques، donc اشنو كندير انا في l'été؟ كنبدا ن préparer. Donc première chose هي انني نختار ال filière اللي هي vraiment مزيانه واللي غادا مع ال parcours ديالي واشنو علاش انا باغا نوصل. Deuxièmement هي انني نقرا في l'été. L'été حاولوا ما تضيعوش. Vraiment انا pendant l'été vraiment خدمت، كنت باديه بشي 4 ولا 5 cours في ال physique، وعرفتوا هذوك les premiers cours ديال ال physique راه vraiment شارجه. صداع. وعرفتوا ان دوك les cours ديال les cours الاولين vraiment راه صعابين وطوالين بالنسبة لواحد في ال bac. Donc malgré داكشي قدرت انني ندير فيهم خمسة ديال les cours، يعني physique خمسة في ال maths، راجعت شوية SVT، l'anglais، المهم بزاف الحوايج. Donc حسيت براسي avancée. هذه de troisième chose هي انكم تقدروا، هذا بعدا كيعاونكم. ومثلا غدا عندي physique، اليوم اشنو غندير؟ غنراجع ال physique، غنراجع le cours قبل ما نبداه، ماشي حتى نمشي عند ال prof عاد نكتشف ال cours. راه عرفتي ملي كتمشي عند ال prof عاد كتكتشف ال cours ما كتفهمش شي حاجة وما كتعرف اصلا حتى ال cours علاش غادي وكتبقى مرون. Donc اهم حاجة هو انك تقرا ال cours قبل ما تجي للقسم ديالك، يعني كتقرا كتعرف au moins ال cours علاش غادي، كتطلع على داك l'emploi du temps، بعدا كتعرف اش من matière عندك غد ليه. و vraiment زعما الناس جابوا des très bonnes notes وما سهروا ما حتى شي حاجه. ما كنهضرش على راسي، كنهضر على ناس اخرين. علاش؟ غير ب l'organisation. زعما بغيتي تجيب 17 ديالك راه c'est faisable، il suffit زعما انك تكون bien organisé. ومنظم الوقت ديالك. الا قريتي غير 3 heures chaque jour راه vraiment c'est suffisant ومزيانه بزاف. حاجة الثانية اللي نقدر نقول لكم هو donc قراو قبل وركزوا، concentration اهم حاجه. درت شي حاجة ما فهمت اصلا، داك ال prof اللي جا كيقريك علاش هو كيتخلص الشهر؟ راه باش يشرح ليك، باش يفهمك، باش ي accompagner ك في هذيك la période ديالك ديال القرايه. donc ما تخليش يجي هو يشرح ال cours وصافي c'est bon. لا، غنقول انا ما فهمت شي حاجه، monsieur s'il vous plaît، j'ai pas compris، هكا هكا. سولو، ما عرفتش انا هاد الحاجة ما فهمتهاش، عاود ما فهمتهاش، صافي. مثلا باش نقدروا avancer في الدرس حتى نساليو، نمشي عنده نقول له مسيو عافاك راه ما فهمتش هادي، عاود شرح ليا، راه ما فهمتش هاد l'exemple ولا هاد la correction de l'exercice et cetera. après كنرجع كنعاود ال cours، كندير des exercices اللي هما de base، وكنحاول مثلا كل سبت وحد كنبدا في les examens et cetera. وهكا كنقدروا اننا ن avancer يو، ومن كيوصل l'examen كيوصل بواحد الطريقة اللي هي سهلة ومزيانه. واهم حاجة هو ان ال maths وال physique ديما تقراه، ديما ديما ديما. ومثلا SVT تقدر دير ليها deux fois par semaine، و l'anglais راه هذيك une langue، donc التعامل معها زعما في اي وقت. donc نصيحة اخرى هي واش الباك مهم ولا لا؟ ال bac vraiment حاجة مهمة ومهمة بزاف. الا كنتي ناوي تكمل في شي مدرسه ولا كانوا عندك اهداف اللي هي كبيرة بزاف، الباك هو اهم حاجه. علاش؟ حيتاش بزاف الناس جابوا 16 في الباك وما قدروش انهم يدخلوا المدارس اللي كيحلموا بهم، بحال ديال l'architecture، l'ENA et cetera. علاش؟ حيتاش la barre اللي دايرها مثلا l'ENA ولا les autres écoles 17 ولا 17 ونص. ودابا في هاد les dernières années وليت كنشوف ان des écoles كيطلبوا 18 حتى 18 فاصله. donc vraiment خص الخدمة والخدمة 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 بزاف باش نقدر نجيب، يعني جهدي كامل ونقدر نديرو باش نجيب اكثر نقطه، احسن معدل نقدر نجيبو غادي نحاول انني انا نجيبو. هكا au moins غناخذ الفرصه، la chance انني نقدر ندفع باش les concours كاع les écoles، وهكا زعما يكون عندي possibilité انني نجيب شي école مزيانه في المغرب. وبالنسبة للناس اللي عندهم les conditions financières مزيانين، يعني انهم يقدروا après يدفعوا des écoles هنا في la France et cetera. ولكن toujours كتبقى اهم حاجة هي النقطة ديال ال bac. donc هذه بالنسبة للناس اللي vraiment عندهم اهداف و et cetera. بالنسبة للناس اخرين اللي مثلا بالنسبة لهم يقدروا يقراو على برا في des écoles privées وما تيطلبوش des notes اللي مزيان ولا شي حاجه، il suffit انكم ت organiser يو le temps ديالكم et cetera. ولكن c'est mieux انكم ديروا ديما مجهودكم، حيت ما كتعرفوش الزمان شنو كيجيب، ما كتعرفوش هذيك l'école تقدر تبدل في اخر لحظه، يقدر الناس اللي يجيو ليها يكونوا كتار و du coup غيولي داكشي بال classement et cetera. donc la note ديالك، مجهودك حاول ديرو. هذا ما كاين، وهادو هما النصائح ديالي للناس ديال الباك. واهم حاجة كونوا مع الناس الايجابيين، ما تستريساوش. bye.